الحمد لله بسم الله تتمة ديال التوتوريال. من بعد ما درنا الديكوباج ديال لو سيت بمعنى صوبنا ان دوسي ايماج حطينا فيه كاع لي زيماج اللي غادي نوظفوهم في وسط لا باج HTML. حاليا غادي ندوزو لا بارتي اكريتور HTML ديال لو سيت. فغادي ندخل نوتباد بلس بلس، عندي فقط يعني لا ستركتور دون باج HTML5. اول شيء عندنا لو دوك تايب HTML، من بعد HTML نفيرمي HTML le head كذلك head fermeture ومن بعد body في هذا المكان نفيرمي body هنا سي بون. غادي نونجستري لا باج عندي في البيرو في لو سيت او في الدوسي اللي سميتو دياليك توتو، وهذا عطيتو هذا الاسم كليك غادي نسميها فقط باج بحال هكا، يمكن لكم تعطيو الاسم اللي بغيتو اونجستري وهنايا سي بون. كما قلت ما غاديش نكتبوا لو كونتوني ديال لو سيت، فقط هنا عندكم ان فيشي سميتو باج تيري HTML، ندوب كليك وهنا كونترول ا بوطون دروا كوبيي فقط بحال هكا، ونجي نوتباد بلس بلس وهنا في البلاصه ما بين بودي كونترول في وهنايا عندي كوبي كاع الاشياء enregistré. ونديرو ان بتي تيست اكزيكوسيون لانش ان فايرفوكس بمعنى لونسي فايرفوكس. فهنا هذا هو الريزولتا اللي بغينا نبداو به، يكون عندنا لو سيت غير بحال هكا ومن بعد ندخلو لي زيليمون HTML. غادي نضيف ريدوير وهنا غادي نفيرمي هذا ما غاديش نحتاجو حاليا. فهنا لاحظوا كيفاش تكون عندنا لو سيت. بالنسبه لو سيت لاحظوا عندنا في هاد لابارتي كاين لو هيدر، غتكون فيها هاد لا زون ديال النافيغاسيون، غتكون فيها كذلك هاد لا بارتي ديال ليماج اللي فيها دياليك tuto.com لو سيت دوطو فورماسيون الى غير ذلك. لا بارتي سيكسيون غتكون هاد لا زون كامله، وهاد لا بارتي سيكسيون شنو غتكون فيها؟ غتكون فيها ارتيكل 1 ارتيكل 2. ملاحظه هاد نو سيرفيس هاد لا بارتي اللي هي غوش هادي ارتيكل 1 كامله، غادي نحيد غادي نكاشي سيكسيون باش تبالكم. بالنسبه لي دوز ارتيكل هما هادو في لو فير، يعني اون ميم طون لا بارتي ارتيكل هي داخله في وسط لا بارتي سيكسيون. فلا درت بحال هكا سيكسيون، عندي هنا بلورونج سيكسيون وسيكسيون في وسطنا دوز ارتيكل، ارتيكل 1 اللي هو نو سيرفيس نو سوليسيون، وارتيكل 2 هو هاد نو بروجي اللي هنا زايد لي زيماج بطبيعه الحال. ومن بعد عندي ان فوتر هنايا، فلا درت كاع لي كولور لو سيت غادي يكون مقسم بحال هكا هيدر سيكسيون في وسط منها دوز ارتيكل وعندنا ان فوتر في هاد لا بارتي. فغادي نبداو ايتاب باغ ايتاب l'écriture HTML ديال لو سيت. réduire وغادي نرجع لهنايا. هنايا عطيت دي كومونتير يعني غير باش نبين على اساس هاد لا بارتي فين كاينه ما بين الهيدر. هاد لا بارتي كاينه سيكسيون ديبي، ولا هبط حتى لتحت شنو غادي نلقى سيكسيون فان. وهاد لا سيكسيون شنو في وسط منها ارتيكل 1 ديبي، ولا جيت لهنايا ارتيكل 1 فان، ارتيكل 2 ديبي، ارتيكل 2 فان، ومن بعد فوتر في هاد لابارتي باش تسالي لينا اننا مثلا نكتبو لي باليس HTML. فغادي نفيرمي هادي او ماشي نفيرمي، غادي نسوبريمي هاد لا لين غير بحال هكا، ونجي اول شيء اللي عندي هنايا وغادي نكتب في هاد لابارتي فقط على اساس غادي يكون عندنا ان هيدر بهذا الشكل، ونفيرمي لو هيدر كما عندي هنا. نحيد هذاك الكومونتير وندير فان هيدر بهذا الشكل. سيكسيون ديبي نحيد هاد سيكسيون بحال هكا، نكتب سيكسيون ونجي حتى لهنايا فين عندي مكتوبه سيكسيون فان ونفيرمي لا سيكسيون. هنا سي بون. غادي نرجع من بعد لي زارتيكل اللي كاين في وسط لا سيكسيون فقط فوتر. فوتر ديبي نحيد هاد الكومونتير، هنايا فوتر وهنا فوتر فان، كذلك نفيرمي لا باليس فوتر هنايا. فسيكسيون في وسط منها دوز ارتيكل كيما غادي نرجع لهنايا، غادي نرجع هاد لابارتي قلنا سيكسيون كامله هي هادي، ولكن في وسط منها دوز ارتيكل اللي هما ارتيكل 1 تيبدا بنو سيرفيس وفيه نو سوليسيون، و ارتيكل 2 فيه نو بروجي. فغادي نرجع نوتباد بلس بلس، انا في وسط سيكسيون ارتيكل 1 ديبي نحيد هاد لا لين هاد الكومونتير ونكتب هنايا ارتيكل غير بحال هكا، ما نكتبش ارتيكل 1 لا غير ارتيكل عاديه. غادي نخلي لي زيسباس ماشي مشكل، ملاحظه حقاش هنا في التوتوريال ماشي مشكل باش نشرح، ومن بعد غادي نحيدو لي زيسباس اللي كاين هنا. ارتيكل لاحظوا 1 فان سوبريمي هادي بحال هكا، ومن بعد ونفيرمي
la balise article. Article 2 début, نفس principe هنايا article ونجي لهنايا article fin بحال هكا ونفيرمي article بهاد الشكل enregistré ونجي لهنايا ناكtualiser لا باج ديالي فتتكون بهذا الشكل. مازال نبقاو نقادوها بشويه بشويه. غادي نفضل غادي نزيدو نخدمو من الفوق حتى لتحت ومن بعد غادي نحيدو لي زيسباس اللي عندنا هنايا. فهيدر كاين هنا دياليكت توتو هنايا غادي تكون H1 هنايا غادي بحال هكا نكتبها في وسط لو تيتر يكون H1. بالنسبه لاكوي بروجي هادو غادي يكون نافيغاسيون غادي نفضل هنايا ندير بحال هكا نافيغاسيون كاملين يكونوا ونحيد هاد لي زيتوال هادو غيتسجلوا باغ ديفو بحال هكا غادي نحيدهم سيليكسيوني هادو كاملين تابولاسيون بالكلافيي من بعد ندير دي UL بحال هكا LI ومن بعد ندخل لو لين ا href هنا لو لين ref le vide ونفيرمي هذا ونفيرمي لا ليست بهذا الشكل. كوبي كولي غادي نفضل كوبي كولي كونترول سي هنا كونترول في كذلك بحال هكا بحال هكا كونترول سي. C'est bon, enregistrer le travail. Une fois صوبت الهيدر غندوز لا بارتي سيكسيون غادي نحيد هاد لي زيسباس اللي كاين هنايا باش ميبقاوش بحال هكاك زايدين. نو سيرفيس غادي تكون هنايا ارتيكل غادي نعطيها H1 نفيرمي H1 بهذا الشكل. ولاحظوا هنايا عندي نو سيرفيس فغادي نرجع هاد لا بارتي او غادي نرجع هذا هنا كاين نو سيرفيس نو هنا بلورانج نو بلورانج لورانج لا كولور ديزاين كذلك اورانج. فهنا عندي ان سول تيتر ولكن فيه دو كولور. باش نوصل لهاد النتيجه غادي نفضل هاد نو غادي تكون ما بين سبان بحال هكا وكذلك هنايا تكون ما بين سبان غير بهذا الشكل. فعندي هذا صوبتو هنايا كاين ان بتي باراغراف اللي كاين هنايا رجعنا دائما فوتوشوب عندنا تيتر باراغراف فهذا ان بي وهنايا كذلك باراغراف باش يجي في لا ميم لين من الاحسن نديرها بحال هكا نحيد هاد لي زيسباس. بالنسبه للديزاين غادي نفضل تكون تيتر حتى هو H1 هنايا H1 ولكن قبل الديزاين شنو كاين غادي نمشي لهنايا ملاحظه قبل الديزاين شنو كاين ليماج غادي نمشيو نجيبو ليماج في هذا المكان بحال هكا ايماج SRC هنا لومبلاسمون ديال ليماج ومن بعد نفيرمي في هاد لابارتي نمشي نشوف ليماج يعني عندي ايماج هي هادي بوطون دروا غادي نفضل ندير بوطون دروا رونومي او نقول لكم اون استيوس غير F2 بلو كلافي من الاحسن. لاحظوا كليك F2 رونومي بالعادي غير باش ندير نسيليكسيوني لو نون ديال ليماج كامله كوبيي بحال هكا وليماج كاينه في وسط الدوسي اللي سميتو ايماج ما نساش ايماج او بلوريال يعني اس غير باش نكتب هنايا SRC ايماج سلاش ومن بعد لو نون ديالاش ديال ليماج نفسها enregistré نمشي ندير ان بتي تيست نشوف الريزولتا فينال. فهنا مزيان عندي لو تيتر عندي النافيغاسيون عندي لو تيتر عندي لو بتي باراغراف وكذلك ليماج باراغراف ديزاين ونزيد نكمل خطوات. فغادي نرجع نوت باد بلس بلس ديزاين هنايا لو باراغراف هنا دا بي هنا كذلك لو باراغراف بي غادي نفضل باش يكون لو كود مقاد بحال هكا هادو يجيو في هذا المكان كونترول اس. نو سوليسيون بالنسبه لها شنو غادي تكون غادي نمشي لهنا غادي نخدمو اون باراليل مع فوتوشوب. نو سوليسيون غادي تكون بحال نو سيرفيس فغادي نمشي لهنايا نوت باد بلس بلس H1 ونفيرمي سمحولي هنا ايرور دو كلافيي نرجع فين كنت هنا نو سوليسيون
H1 وهنا نو غادي ندير لها لو سبان شي تماك هنايا نفيرمي لا باليس سبان هنايا غير بهذا الشكل. اون فوا صوبت هذا هنايا هذا غادي يكون يو ال ونفيرمي هاد لا بارتي ديالاش ندير يو ال اللي كاين هنايا. قبل هاد يو ال ندير سوليسيون 1 سوليسيون 2 سوليسيون 3 لا ما غلطتش شنو عندنا ايماج ندير هاد الطاب اللي كاينه هنايا فتكون ايماج ليست ايماج ليست فغادي نرجع نوت باد بلس بلس غير هنايا نجي في هاد المكان ايماج اس ار سي يعني لا سورس نفيرمي هذا لي زيماج عندي في الدوسي اللي سميتو ايماج ونمشي نشوف يعني الاسم ديالو غادي نرجع لهنايا غادوير هاد الاشياء ايماج شنو سميت هذيك ميزون 1 اف 2 بلو كلافيي سيليكسيوني هذا كونترول سي ونمشي نوت باد بلس بلس هنايا سي بون. عندي هذه ديجا مصوبه غادي نحيد هاد لي زيتوال زايدين بحال هكا يو ال غادي نفضل نسيليكسيوني هادشي كامل ندفعو واحد شويه طابولاسيون وهنايا ال اي او غادي نجيب لاحظوا غادي نجيب غير هادي اللي كاين هنايا هادي باش نربح الوقت كوبيي كونترول سي كولي غير بحال هكا كولي عاوتاني كولي هنايا ونفس المثال غير هادي كونترول سي كونترول في كولي هنايا. فعندي هذه اللي كاينه هنايا سي بون اونجستري لو بتي تيست نو سوليسيون ايماج لا ليست هنايا زائد لاحظوا هنايا نفس الخطوات عندنا ايماج سوليسيون 1 سوليسيون 2 سوليسيون 3 ايماج سوليسيون 4 5 6 فغادي نبغي كوبي كولي غادي نجي غير لهنايا من لا لين 34 حتى 39 واحد دقيقه غادي ندفع هاد واحد شويه بحال هكا غندير كوبيي نحيد هادو حقاش تيتعاودوا بحال هكا ولكن ميزون 1 شنو ندير هنايا ميزون 2 وهنا سوليسيون 4 هنايا 5 وهنايا 6 بحال هكا ندير لو بتي تيست اونجستري نشوف غير واش الاشياء صحيحه هي هذيك يعني ايماج زائد لا ليست اللي كاين هنايا. شنو باقي اخر غادي نرجع لهنايا شفنا هادو باقي تيتر باراغراف هنايا ومن بعد ان باراغراف في هذا المكان نرجع نوت باد بلس بلس لو تيتر دو باراغراف هنا غادي نعطيه H3 ما غاديش نعطيه H1 هكا نحيد لي زيسباس H3 نفيرمي هذا H3 هنا عندي ان باراغراف ونفيرمي لو باراغراف. اون ريمارك l'article 1 صاوبناه هنايا يعني دخلنا كاع الكود HTML بلي باليس ديالاش ندير l'article 1 شنو باقي l'article 2 غادي اونجستري ونجي l'article 2 نو بروجي حتى هو بحالو غادي يكون H1 وفيه ان سبان هنايا فغادي نرجع غادي نحيد لي زيسباس بحال هكا واحد دقيقه نحيد هاد لاسباس هنايا غادي يكون H1 fermeture ديال لو تيتر يعني H1 و نو غادي تكون ان سبان هنا كذلك نفيرمي لو سبان هذا سي ان باراغراف نفيرمي لو باراغراف بحال هكا وهنا قبل هاد ليكريتور شنو عندنا خاصنا نجيبو ليماج عندنا لا ما خطاتش 4 ديال لي زيماج هما هادو من غمار ديال مشى فوتوشوب هما هادو 4 ديال لي زيماج يعني كاين H1 باراغراف 4 ايماج ومن بعد لا ليست فهنايا ايماج src دوسي ايماج لو سلاش ونمشي فقط لهنايا عندنا ليماج هما ارتيكل ملاحظه لاحظوا لي زيماج سميتهم بحال هكا ارتيكل 1 لا ماشي هذا غلط هي هادي ارتيكل 2 ايماج 1 ارتيكل 2 ايماج 2 ارتيكل 2 ايماج 3 ارتيكل 2 ايماج 4 فغير هنايا F2 بلو كلافيي نسيليكسيوني كامل تاع ليكستونسيون كونترول سي ونجي في هذا المكان ونعاود نسيليكسيوني هاد لا لين كونترول سي وندير كونترول في كونترول في كونترول في ونبدل غير هنايا ايماج 2 هادي ايماج 3 هادي ايماج 4 ندير لو بتي تيست غادي نونجستري وندير ان بتي تيست بحال هكا نشوف صحيح عندي لي زيماج هنا نو بروجي هنا كاين لو باراغراف
لي 4 ايماج جبناهم هنايا، وبقات لا ليست نصاوبوا لا ليست اللي عندنا هنايا. ملاحظه هاد لي بوس غادي نصاوبهم بالسي اس اس. حاليا لا ليست غادي تصاوب بشكل هادي، يعني غادي نصاوب فقط اون ليست عادي، وهادو غادي نشوفوا كيفاش ندخلوهم بواسطه سي اس اس. نرجع نوت باد بلس بلس. هنايا بالنسبه لا ليست غادي تكون يو ال، نفيرمي يو ال بحال هكا. هادو غادي نفضل نحيدهم هنايا. ومن بعد فقط ال اي. بالنسبه لا ليست غتكون عاديه، غادي تكون غير ال اي، كونترول سي، وهنايا كونترول عاوتاني كونترول سي كونترول في، كوبي كولي كوبي كولي. نسيليكسيوني هادو وندفعهم واحد شويه بحال هكا. شنو باقي هنا؟ غادي نحيد هاد ليسباس. هنايا لو دوزيام ارتيكل صوبناه، نحيد هاد لابارتي سي بون في هاد لا زون. باقي فوتر. قبل ما الفوتر غندير اونجستري ونجي لهنايا، ماشي هنا في هاد المكان، اكtualiser ونشوف غير الريزولتا فينال اللي عندي هنا. بقى الفوتر غادي نرجع لهنايا. فوتر عندي لا فراز ندير tuto.com tutorial، غندي بقى في وسط يعني لو لين هي href، ونجي لهنايا بحال هكا، ومن بعد لو هنايا، ولو لين يكون فيد غير بهذا الشكل. كونترول اس ولا اونجستري ونمشي ناكtualiser. فهنايا سي بون عندي ليكريتور HTML ديال لاباج. فلا دوزيام فيديو باذن الله، او لا فيديو اللي جايه من بعد هادي غندخلو لا بارتي CSS باذن الله.